Allahu Akbar. Allahu Akbar. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم. المستقيم. صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضالين. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. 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 سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. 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 الله أكبر. الله أكبر. التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك اللهم بارك على محمد على محمد وعلى وعلى آل محمد آل محمد كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك إنك حميد مجيد حميد مجيد رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي ربنا ربنا وتقبل دعاء وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله। ये हमारी नमाज आज कंप्लीट हो गई। उम्मीद है कि आप सबों को इसका तलफ़ुज़ सही तौर पर समझ आ गया होगा। वस्सलाम।